سماحه. حب الطفل مستحيل فيه غش. انا احب الاطفال ما احبش الكبار. الطفل الوحيد اللي يقدر يديك فعلا الحب الحقيقي هم الاطفال، عشان كده انا متمسكه بالاطفال. ماما شاور وجد اليوم ان شاء الله. لو انا اخذت اجازه احس زي السمكه تحطها في الميه تعيش، لو طلعت برا انا اموت. انا اخذ اجازه ما اقدرش اقعد اجازه من دون الاطفال، دي حياه الاطفال. دي ما اقول لها حبيبتي، انت حبيبتي انا احبه. اقول ماما هويدا حبيبتي انا احبه. يعني خدوا حاجه من قلبي، احس ان ده ابني. مش الام اللي جابت، الام اللي بتربي. الطفل بيقعد معايا 3 سنين 4 سنين. تخيل كده لما انت كل يوم تنادي عليه، تشوفه وتلعب معاه، تضحك معاه، تزعل على زعله وتمرض على مرضه، فجاه يختفي منك زي الام بالظبط. شعور ام. كان عندنا طفله اسمها ايمان، بعد ما البنت توفت انا صوتي راح ممكن اسبوع. مظبوط والله يجيني تعب معايا يدعمني واجد جوزي واقف جنبي. الليل اجي، في العشيه اجي، اروح وهم عايزين تاني حاجه اروح وارجع تاني عادي. بصراحه جوزي ولا اسمع خبر يقولوا فلانه يطلع النتيجة الحمد لله تلاقيني فرحتي خلص. دي ما تلاقي صوتي عالي، تلاقيني اسقف فرحة، تلاقيني زغرت عايشة جو.